كوتش مصطفى، حدثنا عن استعداد النادي لمباراة الغد. بسم الله الرحمن الرحيم. بالنسبة لمباراة بكرة إن شاء الله مع الطالعة في الملعب هذا الأخير، احنا الحين موجودين في ملعب المباراة. عملنا آخر تمرين اللي كان تمرين يعني خفيف، تمرين العادي قبل المباراة. هذه المباراة الثانية في الدوري. احنا جايين ان شاء الله هنايا باش ناخذوا 3 نقاط ونأكدوا على البداية الجيدة اللي بديناها المباراة الأولى اللي كانت فوز على أهل زداب. وحنا ان شاء الله هذه السنة هذه يعني ناويين أننا من بداية الدوري لازمنا أننا ما نضيعوا النقاط عشان ما نتفاجأ في آخر المطاف. كوتش مصطفى، بعد المباراة الأولى كيف كانت الأجواء ما بين اللاعبين، ما بين أنتم كجهاز فني؟ والحمد لله يعني الأجواء طيبة وممتازة، المعنويات مرتفعة، وبالخصوص بعد الفوز ب3 نقاط وعلى ملعبنا. واللاعبين كانوا متخوفين بعض الشيء من المباريات داخل الملعب، لأن كان عندنا الموسم الماضي كان عندنا مشاكل يعني داخل الملعب. خارج الملعب كان نجيبوا نتائج إيجابية، لكن ضيعنا نقاط داخل ملعبنا. هذه السنة هذه الحمد لله بدينا بداية جيدة وفزنا ب3 نقاط اللي كانت مهمة، وأنا كنت راضي على الفريق، لا من ناحية الأداء ولا من ناحية التكتيك في المباراة. كانوا ملتزمين، كانوا يعني بانت عليهم روح، بان عليهم أنهم طامحين هذا الموسم هذا. و3 نقاط دائما كتعطيك معنويات جيدة باش تكمل الشغل في باقي المباريات. كوتش مصطفى، انطباعك عن الدوري لهذا السنة وموقع نادي الرستاخ في هذا الدوري إن شاء الله؟ والله كما كيعرف الجميع أن الموسم هذا الدوري مختلف، يعني الاتحاد مع الأندية اتفقوا على أساس أنهم يعملوا الدوري على مجموعتين. السنة الماضية كما كيعرف الجميع كانت مجموعة واحدة. الفرق بين مجموعتين ومجموعة واحدة وأنه لا مجال للتفريط في النقاط، لأن المباريات قليلة، هي كلها 12 مباراة ذهابا وإيابا، ولازمك تصعد للدور الثاني. فما في داعي أن الواحد يبقى يضيع النقاط. لازمك انت من البداية لازمك ما تضيع نقاط، لازمك يعني تاخذ أكثر ممكن من النقاط عشان ترتاح في الأخير وتتأهل للدور الثاني اللي غتكون عنده حسابات أخرى. فحنايا حنا حاسين بالوضع وحاسين بالمسؤولية، وإن شاء الله احنا بادين هذا الموسم هذا بادين وعاملين حسابنا لهذه النقطة هذه، لأن لا مجال للتفريط في النقاط في بداية الدوري. كوتش مصطفى، كما تعلمون الكلمة الأخيرة سواء للجمهور أو إلى اللاعبين قبل مباراة الغد. والله بالنسبة للجمهور يعني أنا فرحان كثير الجمهور اللي حضر ساندنا في المباراة الأولى اللي كانت على ملعبنا. هما ليهم العذر المباراة بكرة إن شاء الله اللي غتكون مع الطالعة، لأن بعد المسافة والمباراة يوم السبت. لكن أنا حاس بأنهم هما معنا بقلوبهم ومتبعينا، غيتبعونا لحظة بلحظة. فاحنا يعني احنا دائما كنفكروا فيهم، وحنا دائما يعني باغي نحققوا شيء اللي غيفرحهم، لأن ولاية رستاق تستاهل أكثر من درجة أولى، وبالأخص أهالي رستاق يستاهلوا أن يكون عندهم فريق يفتخروا به، ويكون عندهم فريق اللي يسمعوا عليه أشياء كويسة في كل مكان. فهذا احنا حاطينه في بالنا ودائما كنفكروا فيه. وكما قلت يعني كنشكرهم كثير على الحضور ديالهم في الجولة الأولى، وكنتمنى أنهم يزيدوا يكملوا على عملهم، لأنهم هما دافع قوي للاعبين عشان يأدوا في الملعب. لأن الأداء اللي كان مع أهل زداب فأنا متأكد بأنه وراه جمهور، لما يشوف اللاعب أنه حاضر له جمهور وكيساندو جمهور وهذا كيعطي أكثر في الملعب.
فكنشكرهم جزيل الشكر، وكنتمنى منهم انهم هاد السنه هذه يصبروا علينا، وان شاء الله بنحقق الهدف. والرستاق دائما في القلب، هذه ما فيهاش شك. هذا الشعار اللي دائما الجمعه يقول لي لازمك، هذا فعسى الجمعه والجمهور نادي الرستاق في القلب. يعطيك العافيه.